دابا هذا واجب هذا لاله سعديه. المقلاع هذا. المقلاع هذا كيتغالطوا ليا. هذاك هو الخاتم باش يبقى فيه صبعك واحد. شتيه؟ نشوف. لا ياك ما عادش بداي دابا فيه الحجره. لا عندك تغبيني بالك وتيبان ليا كيضوى، ولكن احنا على حظي فين مشات الحجره. عاودي عندك تضربيني. دابا شنو عاد ضربي؟ وريني فين غادا تلوحيها باش نتبع معاك. شتي واحد راه متيعقلش ولا الحال. ساليتي لاله سعديه. نشوفو درنا الخاتم باش غدي ديري صبعك باش يحبس الحجره. باش تدوري انت غتجربو وتشوفي. هذاك الخاتم ضربت فيك الشميسه. انا ما نعرفش غنجي نضرب ندير الخاتم، غنجي ندير الحجره ما ولفتش عليه. نجي نهز الحجره غادا نبغي نضرب شي حاجه نجيبها غير في راسي ضو طيح ليا فوق راسي. تنجرب صافي عقدتيه مزيان ما يتملصش داكشي. شتي ها هو دابا صافي دابا يا ناضي دابا باش يشبر مزيان. خصك تديريه مزيان باش ما يتملصش. باش تتملصش وتبقى ما يبقاش داير الشنات في هذا الشيء. بسم الله. صافي عيتي على بركة الله. دابا هذا واجب هذا لاله سعديه. المقلاع هذا. المقلاع هذا كيتغالطوا ليا. هذاك هو الخاتم باش يبقى فيه صبعك واحد. شتيه؟ نشوف. لا ياك ما عادش بداي دابا فيه الحجره. لا عندك تغبيني بالك وتيبان ليا كيضوى، ولكن احنا على حظي فين مشات الحجره. عاودي عندك تضربيني. دابا شنو عاد ضربي؟ وريني فين غادا تلوحيها باش نتبع معاك. بانت لي غادا ولكن ما شفتهاش نازل فين مشات. حجره كبيره هذيك غادا جات في شي حاجه ولا جات في شي نعجه تفلقها. واش غادا تضربي؟ المهم حسيت فيها هدايا ولكن
بغيتي تضربيني ديري عطوبه عندك الاحتياغي قريب. مشات مشات. لوحي لي شي وحده تجي حدا رجليا ولكن بلا ما تضربني. تجي حدايا ولكن بلا ما تضربني. الاحتياب طوبه ماشي مشكل واخا تجيبيها فيا. ايوا شتي انا نتعلم زعما كي نتعلم ليه تعلميني كيفاش نلوح. غير ليا انت واخا لاله سعديه وريني مازال ما تعلمت راه جربت ولكن ما صدقش ليا. فين ما بغيتي تضربي اليمين ضربي، بغيتي تضربي اليسار ضربي، بغيتي اللي بغيتي. ولكن ما عرفتش انا كيفاش نحدد الهدف ديالي زعما قريب بعيد النقطه بالضبط كيفاش نحددها. وانا بغيتي تضربيها بعيد غدوري مزيان، كتجمعي بزاف ديال الطاقه بزاف. بغيتي تضربيها قريب دوري غير دورات قلال. لكن راه ما نقدش نحدد بالضبط انايا واش باغا 10 متر 20 متر 100 متر ما نقدرش انا نحددها غير من خلال هذوك الدورات. دوري مزيان، بغيتي تجيبي دوري مزيان. عينك ميزانك واتجاه كيف تديري باش تطلقي كيمشي لك واحد اتجاه معين. اييه واخا ديري لينا البك ديري غير شي طوبه باش لا جات فيها ما جات حداها. هذا هو الاتجاه، كتحدي الاتجاه بالضبط. تحدي الاتجاه وتحدي دوري بزاف تمشي بزاف، دوري شويه تمشي شويه. دابا هذا الكادو ديالي هو هذا، ولكن خاصني بسم الله شكرا. ولكن خاصني مازال الدورات التدريبيه ما بقاتش. ها هو الكادو عندي بيا وقاعده تدوري ها هو عندي، ولكن كيفاش غادا نستعمله؟ تمشي للشرقيه عمري يجاوبك بالحجر وبالي.